مرحب حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم راح اسوي لكم اسهل طريقة النستلة بطريقة كلش سهلة وبسيطة. وهنا عندي بسكوت ماخذته من الريفة، اشتريته هذا الشكله، وعندي شوكولاتة، وعندي هنا الكريمة الحشوة، ده اي حشوة تردون تستخدموها. هسه نبلش بطريقة التحضير. هسه هنا ضفت اول كوب حليب، وراح اضيف ثاني كوب حليب، ويكون حليب بارد، واخلط الكريمة، وبعدين اضيفها اخليها على النار. هنا بلشنا وصفنا، لازم نمسح. هسه بعد ما ضفت كوبين حليب راح استخدم ظرفين من الكريم الكراميل، هذا ما راح استخدمه، راح استخدم بس 2. وبعدين هسه اخلطها واتركها على النار. راح ابقى اخلط بيها مثل ما تشوفون الى ان تروح هاي التكتلات اللي عندي، وبعدين اتركها على نار هادئة الى ان يكون قوامها متماسك، ونرفعها من النار. لها شوية شكر، قليل شكر، 3 ملاعق كبار. غاب هنا عندي الكريم، هسه راح اتركها على نار هادئة. كريمة الى ان تبرد، وراح اشوف لكم خطوة بخطوة. هسه هنا فتحت اول قطعة، بس راح اقطعها الاشكال اني رايدتها، بس اذا تردون انتو اختياركم تضيفون الكريمة مباشرة، وتضيفون القطعة الثانية وتركوها تبرد، وبعدين قسموها. واذا تردون قطعوها وانتو تحشون، وهمين ضيفوا القطعة الثانية. هذا الشيء انتو كيفكم. شوفوا هسه قطعتها، وهسه راح اقطعها همين من النص حتى شنو تكون عندي متساوية. وهاي اشكالهن قطعتهن، شوفوا شلون كيوت، شلون حلوات. هسه راح نبلش نحشيها، بس اشوف الحشوة اذا بردت عندي نحشيها، واذا بعد هي دافية لا ما نحشيها الى ان تبرد. شكلها اذا تردون بس طبقتين هذا شي اختياركم، واذا تردون هيك الطبقة عالية هذا هم شي راجع لكم. يعني تشوفوا شنو الطريقة تردون تستخدموها. اذا تردون بس هاي وهاي الطبقة وضيفون بالنص حشوة هم كلش طيبة. انا حبيت هيك اسويها لان الاطفال يحبوها. هسه هنا عندي ذوبت الشوكولاتة، وراح نبلش نزين النساتة. بعد ما زينتها بهاي الاشكال، وانتو بعد انتو اختياركم شلون ما تردون تزينوها. انا حبيت هيك ازينها شي بسيط. وهسه راح ادخلها بالثلاجة اتركها مدة 5 دقائق، واطلعها واشوف لكم شكلها النهائي. هسه وصلنا لنهاية الفيديو حبايب قلبي. مثل ما شفتوا طريقتها كلش سهلة وبسيطة، اتمنى عجبتكم. لا تنسونا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وشاركوا رابط قناتنا مع اصدقائكم واقربائكم، وان شاء الله نوصل العدد الاكبر. واحبكم كلش هواي، والف عافية. باي.